مع ابراهيم مازا في الوسط، يراوغ ابراهيم، يضيع ابراهيم، انطلاقه من ايوبي. هدف في منتهى الروعه، هدف في منتهى الروعه للمنتخب النيجيري عن طريق اللاعب اكور ادامس، يسجل بدوره هدفه الثاني في هذه البطوله والهدف الثاني للمنتخب النيجيري بعد مرور 12 دقيقه لعب على انطلاقه الشوط الثاني. هدفا لصفر صارت النتيجه لنيجيريا. اليوم فوز منتخب نيجيريا على المنتخب الجزائري. صراحة المنتخب الجزائري عانى اليوم بدنيا نظرا للعبه في المباراة السابقة 120 دقيقة، ولكن صراحة المنتخب النيجيري منتخب قوي جدا، خاصة من ناحية اللاعب أوسيمين اللي سجل الهدف الأول وجاب أسيست الهدف الثاني. ولكن إن شاء الله واخا نيجيريا خصم قوي وخطير، لكن إذا لعب المغرب ذكاء وانضباط تكتيكي ويقطع خاصة الأنفاس على أوسيمين، المفاتيح إن شاء الله كاملة غتكون في إيدينا إن شاء الله في نصف نهائي كأس إفريقيا. وإن شاء الله نتمنى من اللاعبين يكونوا مركزين كثيرا في هذا نصف كأس إفريقيا، لأن نيجيريا كما شفتوها لعبت اليوم ماتش مع الجزائر. صراحة ما كانش شي منتخب اللي كيبان لك سهل جدا، منتخب صراحة صعب جدا، ولكن إن شاء الله بالتركيز سنفوز عليهم بإذن الله.